السلام عليكم، كي راكم؟ لاباس؟ الحمد لله يا ربي. وانتم تشوفوا في هذا الفيديو تكونوا بخير وعلى الف خير. كما راكم تشوفوا، اليوم راه عندي البطاطا، la chapelure، الكركم وبيضه والفرماج وعندي الملح. نبدو على بركة الله. اليوم باغي نديروا وصفه مع بعض اللي هي السهل الممتنع، اللي هي المعقوده. هي هي سهله، هي هي كلمة تخرج لهش. صراحة كلمة تخرج لهش. اليوم باغي نشوفوها باسهل طريقه وتخرج 100%، 100% ان شاء الله. نبدو على بركة الله. في البداية راني دايرة الماء يغلي كما راكم تشوفوا. هذه المرحلة الاولى والمرحلة المهمه. البطاطا تاعنا، نديرو بطاطا، ها هي وينه، قطعناها، pommes de terre غسلناها مليح وقطعناها ونديروها تفور. علاه درناها تفور؟ باش ما تشربناش الماء وتتحلنا في المقله. فورناها باش ما تشربش كاع الماء تاعها، يهود الماء تاعها، ماشي تطيب في وسط الماء. كيما نقولوا كي تطيب في وسط الماء تقعد شاربه داك الماء وتتحل لنا في المقله. المرحلة الاولى كي تفور لنا وتطيب نتلاقاو. البطاطا تاعنا هي طابت، ما داتش الوقت بزاف لا خاطرها مقشره. بسم الله، ها هي وينه، شوفوا كيفاش راهي طيب. ها هي تهرسها راه بالخف. ها هي نديرو la chapelure. بسم الله. ونزيدو لها الفرماج. هذه الكركم والفلفل الاسود ونخلط. هذا ما ندير. من بعد دوك ندير لها تاني البيض. باغي نقلع شوية بطاطا هذا باش نخلط. نقلع دروك باش نخلي لولدي شوية بلا بيض. هذه هي، ممتاز. ودروك ندير الحبة تاع البيض. بلا ما نسو الملح، خاطر الملح ما درتهش في البداية خاطر ما طيبليش البطاطا، وكان درت الملح ما طيبليش البطاطا بالخف. هادو هما المكونات اللي كاينين. انا دروك نخلطهم ونولي معاكم. المعقوده هاني لميتها كما راكم تشوفوا، ما خليتها تريح ما والو، راني كورت منها وقليت منها هادو. هذه هي معقودة المطاعم، شوفوا قدامكم. هاي بسم الله. ما تتحل ما والو. دوروها كيف هاك، خليها قدامكم حتى اللي نقلبها. ما ريحت ما والو، لميتها مليح مليح مليح، درت لها كويرات كما هي، ها هو شوفوها هو، ودرتها في القلا ما تفتت ما والو. هذه خليكم معايا، ما نقطعش هنا كاع الفيديو، ما نقطعش. شوف هاي ساعة ساعة قلبوا الزيت. هاهي ما درت لها الفرينة ما والو، كورتها، درت لها الكويرات، درت la chapelure كما شفتوني. شفت المكونات اللي درتها لهم، ما زدت ولا حاجة. ها هي وين. وهنا غير درت كويرات ورميت هذه تاع ولدي اللي ما فيهاش البيض. خليها حتى نقلعها، نخلي معكم الفيديو. مازال اسهل طريقه باش ديروا المعقوله هذه هي، ما تخافوش كاع منها. كما راكم تشوفوا ها هي تحمرت. ها هي ما عاودناش درنا لها الفرينة كما راني نقول، ما عاودناش درنا لها الفرينة كي كورناها، ما درت لها الفوق ثاني ni بيض ni فرينه ni والو. كيما عجنتها مليح بهذوك المكونات ودرت الكويرات، ما درتها في ثلاجه ما درتها والو، درتها direct، درتها طيب. باش تنقلع. بسم الله. هاي هذه مبغاش تنقلع، هذه بغات تطيب. انا نكمل المكونات، نكمل الباقي ونتلاقاو في صحن التقديم. المعقوده تاعنا هي وجدت، شوفوا كيفاش راهي ولا اروع. معقودة تاع المحلات 100% وناجحة 100%. وهذه المعقوده اللي درتها اللي قلت لكم تاع ولدي، شوفوا ما فيهاش البيض، جات شوية محلولة، ماشي كيما هذه تاع البيض. ما نخلو حتى في واحد، ما نخلو له في خاطره، سواء بالبيض سواء بلا بيض. وشوفوا ها هو وينه، وراني حليت وجدت وحده، ها هي، ها شوفوا كيفاش راهي، ها هي جات ولا اروع. وصلنا لنهاية الفيديو. اذا عجبكم ديروا لنا لايك. خليناكم في رعاية الله وحفظه. سلام.